ازيكم يا احلى اخوات في الدنيا، وحشتوني كتير. يا رب دايما تكونوا بالف خير وفي احسن حال. وبصوا بقى معايا النهارده، مفيش طبعا اجمل من الحاجات اللي بنعملها بايدينا في البيت، وبنحط فيها كمان حبنا لاولادنا، وبعد كده بنجتمع طبعا مع اهالينا وحبايبنا ونستمتع بطعمها الجميل. والزيتون المخلل بالذات يا بنات، مهما اشتريناه جاهز من بره بيبقى ليه طعم تاني خالص لما بنعمله في البيت بايدينا. النهارده قررت اخلله معاكم، وكمان هخلل معاكم النوعين، النوع التفاحي والنوع العزيزي. بما ان الطريقتين نفس الخطوات، قلت اوفر عليكم مجهود كده واعملهم لكم في فيديو واحد. يلا نبدأ الخطوات واحدة واحدة كده مع بعض ونسمي الله. اول حاجة نزلت طبعا السوق، جبت الزيتون التفاحي والزيتون العزيزي اللي هو معايا ده، اللي هو العزيزي. بيبقى حبايته كده طويلة شوية، ويعني ايه ورفيعة شوية عن التفاحي، لكن التفاحي بيكون واخد شكل التفاحة مدور كده وفي لحم كتير شوية. فانا بحب اعمل الاتنين، بحب اعمل التفاحي وبحب اعمل العزيزي. بفتح على على التفاحي الاول، يعني اول شهرين كده نفتح على التفاح، والعزيزي ده بنسيبه لاخر الموسم، يعني لاخر السنة كده ناكله على مهلنا يعني كده. فالمهم كده زي ما انتم شايفين، اول حاجة بدأت بيها التفاحي، وبعدين بدأت كده ادور فيه اشوف اي حاجة كده يعني مش لونها مختلف عن لون الزيتون العادي نستبعدها تماما، عشان دي هتبوظ لنا الزيتون. وتبارك الله الزيتون التفاحي كان جميل جدا، ما كانش فيه غير واحدة بس هي اللي كان لونها مبيض شوية، فاستبعدتها طبعا لان حسيتها طرية شوية عن الزيتون اللي معايا، وكان حجمه جميل، وده اللي خلاني اقرر اجيبه واعمله معاكم. يعني النهارده مع الرغم ان انا كنت مرهقة جدا، كان عندي دور برد شديد، ربنا يعافيني ويعافي كل مريض يا رب. فما كنتش ناوية، بس لما رحت السوق كده الزيتون بصراحة زغلل عيني، فقلت لا لازم نجيبه بقى ايه ونعمله، عشان خاطر كمان احنا داخلين على رمضان كده، ما عادش غير اشهر بسيطة، ربنا يعني يجعله شهر مبارك علينا كده، ويا رب اللهم امين يا رب العالمين. ويجي علينا رمضان كده يا رب لا فاقدين ولا مفقودين باذن الله. فهنا قررت طبعا زي ما انتم شايفين كده، جبت 4 كيلو من الزيتون، 4 عزيزي أو عزازي زي ما بنقول، لأن كل واحد بيقول بلهجة، فالمهم يعني. و4 تفاح بدأت أشرحهم كده زي ما انتم شايفين، تشريحتين، تشريحة من الجنب ده وتشريحة من الجنب ده. أنا بحب أشرح الزيتون مهما تقولوا لا احنا بنحطه بحاله، بجد بيبقى فيه مرارة، فلازم تفتحيه كده أو تفدغيه، إن انت مثلا تتك عليه بأي حاجة تقيلة عندك، لا بكفة ايدك يا اما بأي حاجة تقيلة عندك، مثلا ايد الهون اي حاجة. فانا بصراحة يعني ما كانش عندي ايد هون، فقلت اما اوريكم برضو ان بيفدغ ازاي. لو انت يعني مش عندك ايد هون ممكن تعملي بأي حاجة، زي مثلا ما انا جربت معاكم كده بالمفتاح بتاع الانبوب. فما تستغربوش، اي ست مصرية بتتصرف فاهميني، بس انا بصراحة بحب التشريح لان انا واخدة عليه كده، واخدة عليه يعني دايما بعمله بالطريقة دي. العزيزي بقى كان فيه بعض واحدة كده فيها لون مختلف زي ما انتم شايفين كده، فانا استبعدتها تماما، هخليلها برطمان لوحده عشان ما تبوظش ليا الزيتون. تمام كده، شرحنا الزيتون بتاعنا، خدناه غسلة محترمة كده على الحوض، وعقبال بقى ما نخلص كل اللي احنا هنعمله ده، نكون بنغلي مية على النار ونسيبها تبرد تماما. تمام كده. وكمان الزيتون بتاعنا ما نسيبوش من غير ميه، لازم نحط فيه ميه عشان التشريحه دي ما تسودش. نبدأ بقى هنا زي ما انتم شايفين، انا كنت جايبة هنا 5 كيلو من الليمون، وكان نفسي الاقي ليمون من اللي هو الاصفر، لكن بصراحة كل الليمون اللي كان في السوق كان اخضر، فقلت ما يضرش احنا هنجيبه اصلا وهنسلقه، هديله سلقة. لان انا عملته السنة اللي فاتت يا جماعة، عملت برطمان سلقت الليمون، وبرطمان ما سلقتش الليمون. بصراحة اللي كان مسلوق فيه الليمون كان طعمه جميل، والليمون كده كان طري وجميل، وتحس كده ان هو زبدة كده زي ما بنقول معانا. لكن اللي ما استلقش كان فيه قطمة كده وفيه شدة، فقررت السنة دي اسلق كله. تمام كده. خليكم معايا عشان ايه ما نتوهش من بعض، واعذروني بقى لو كان في مشكلة في الصوت، عن دور برد. فالمهم الليمون ده بصراحة كان كفيل يحوش عني البرد كله. هنا قطعت الليمون انصاص زي ما انتم شايفين، لان انا هعمل كذا كذا خطوة معاكم يعني بالليمون. قطعته انصاص كده، عملت كيلو ونص. تمام. قسمت اول حاجة كيلو ونص قطعناه انصاص. وبعد كده هناخده طبعا على النار نديله سلقة، انا بحب بصراحة يا جماعة اديله سلقة كده، وبعدين اعصر الليمون بتاعي كله، يعني انا بعمل ليمون بعصره من غير ما يكون مسلوق. وفي كمان يعني كيلو ونص كده هنعصرهم
مسلوقين عشان ننزل كل العصارة اللي فيه، عشان احنا هنحتاجها في التخليل. تمام كده. ناخد الليمون بتاعنا غسلناه غسله محترمه، وبعد كده نحطه على ايه، على البوتاجاز، ياخد غلوه واحده بس، انا عايزاه غلوه واحده بس، يعني دوبك يشيل ويحط معاكي وتشيليه. تمام. هنرجع بقى ناخد كيلو ونص تانيين. تابعوا معايا بس كده. محدش يستغرب بجد، الطريقة بتاعتي دي طريقة مضمونة 100%، وانا والله العظيم ما بعمل اي وصفة معاكم على القناة الا ما بكون مجرباها مرة واتنين وتلاتة، لان في ناس يا جماعة بتكلف وبتجيب الحاجة، فحرام لما اضركم، فاهميني؟ حرام لما اعمل حاجة واضر الناس. لا، انا يعني متأكدة ان الحاجة دي كويسة 100%، بعرضها ليكم. فانا مجربة الليمون ده يعني كتير جدا، مجرباه من قبل ما اتجوز مع ماما ومع تيتا الله يرحمها، وبقى لما اتجوزت عملته انا. فانا يعني ما بسمعش اي طرق تانية، الطريقة دي بعملها. لكن كنت بعمل الليمون كنت بقطعه كده زي ما انتم شايفين كده، دي كيلو ونص تانيين هقطعهم شرايح، يا اما هتقطعهم حلقات يا اما هتقطعهم بالطول كده. انا قطعت معاكم الطريقتين، بقول لكم يعني بقول لكم ان الطريقتين ينفعوا، فاهميني؟ الطريقه دي كنت دايما بسيب الليمون اخضر كده مع الزيتون، فكان تيجي تاكليه الزيتون بيستوي والليمون ما بيستويش، مهما تسيبيه يعني مهما تسيبيه في فتره طويله، ان شاء الله هتسيبيه سنه بيقطم برضه، تحسي ان الليمونه بتشد معاكي. فانا بحب بقى ايه، اديله غلوه. السنه اللي فاتت عملته بغلوه كده، اديته غلوه وكان طعمه خطير. كنت عامله برطمانين، عملت برطمان بزيتون صحيح وبرطمان بزيتون واخد بليمون، اسفه ليمون واخد غلوه وليمون صحيح. فكان اللي هو واخد غلوه كان طعمه بصراحه احلى، وكان النتيجه بصراحه فوق المبهره، يعني جميله جدا ما شاء الله يعني. هنا بقى زي ما انتم شايفين قطعته كده حلقات وقطعته شرايح، وبرده هديله غلوه واحده، شايفين بقول لكم غلوه واحده بس، يا دوبك يشيل ويحط وننزله على طول. ده اللي كنا مقطعينه قنصاص. شوفوا بقى هعمل فيه ايه. هنبدا كده نعصره، ان انا عايزه اطلع العصاره فيه، العصاره اللي فيه كلها، لان دي هتبقى يعني معايا في ميه التخليل، هتساعدني كمان في ميه التخليل. تمام كده. والتانيين طبعا اللي احنا قطعناهم اربع وشرايح، سيبناهم على النار برضو ياخدوا غلوه واحده. دي بقى الكمية الأخيرة، دولي 2 كيلو ونص الأخار. تمام كده. يعني أنا اشتغلت هنا يا جماعة ب5 كيلو ونص. أنا كنت جايبة 5 كيلو، كان عندي في التلاجة برضو نص كيلو خدته كمان. أنا بحب الليمون يبقى كتير جدا على الزيتون، لأنه بصراحة بيحوش المرارة وبيديله كده مزازة حلوة. هنا بقى ده اللي هنعصره. تمام. يعني تفضل نفسك كده وتفضلي تعصري بقى. يعني حتى انا بنصحكم يعني يستحسن، يعني انتوا عايزين تعملوا زيتون ما تعملوش الاتنين في يوم واحد. انا عملت معاكم الاتنين في يوم واحد عشان ابين لكم الاتنين نفس الطريقه، مفيش اي افتكاسه، مفيش اي حاجه تانية، هي سهله جدا. وحبيت ابين لكم ان العزيزي او التفاح الاتنين بيتخللوا بنفس الفكره يعني. تمام. هنا بقى بدأت أقطع طبعا ال2 كيلو ونص من الليمون التانيين، نقطعهم كده يعني سهل على نفسي، أقطع كمية وأبدأ أعصر وأرجع تاني أقطع تاني، فاهميني؟ طبعا القشر اللي بيطلع ده احنا مش هنرميه، احنا برضه هنديله غلوة برضه، فاهميني؟ مش عايز تديله غلوة عادي، لكن أنا بصراحة اللي هو أنا بالنسبة اللي هو هيتعصر، لأن أنا بصراحة قلت احنا هناكله مش هنرميه خسارة يعني. إيه، أنا كنت دايما يعني بغطي بيه وش البرطمان، وما زال هغطي بيه وش البرطمان في النهايه برضو، بس برضو هديله غلوه عشان ان انا اما اجي البرطمان يتحدق معايا ده برضو يتحدق معاه وما يكونش بيقطم معايا، فاهميني؟ انتوا بقى بتحبوا الليمون بيشد معاكم عادي سيبوه زي ما هو اخضر. فالمهم هنا برضو اشتغلت ب3 كيلو من الشطيطه، والشطيطه دي يا جماعه شطيطه فلاحي بلدي كده، فاهميني؟ اللي هي بتبقى تحس ان هي ناشفه شويه. مش عارفة هي اسمها ايه، بس هي معروفة ان هي للزيتون يعني. في شطة تانية تحس ان هي مهوية كده، دي لأ، دي هتنعم منك الزيتون، وهي اصلا هتنعم قبل ما الزيتون يستوي، فاهميني؟ لكن دي بتفضل معاكي لاخر زيتونية ناشفة وجميلة ومقرمشة. فالمهم انا ما بحبش طبعا اقطعه عشان خاطر هو بيكون حامي جدا، فلو احنا قطعناه هيزود حموه في الزيتون، وطبعا لو عندك اطفال مش هيحبوا ياكلوه، واحنا بنعمله عشان مثلا اطفالنا هيكونوا صايمين في رمضان، فاحنا بنكون عندنا الحاجة ما يكونوش يعني زهقانين من حموها، فاهميني؟ وكمان ما الشطيطة عموما روحها ضعيفة، يعني ممكن تتحدق معاكي بسهولة قبل الزيتون. فانا بسيبها بحالها كده، بقطع بس يعني اللي هي الجدل بتاعها من فوق كده، بس الجدل بس، وبسيب الوردة بتاعته، لو خدتوا بالكم ان انا سايب الوردة بتاعته. تمام. هنا كان كل الليمون اللي انا اديته غلوة
خد الغلوه بتاعته. نبدا بقى ان احنا نطلعه في قلب حاجه، يعني في طبق ما عندك، في قلب بلاستيكيه، عشان لو سبتيه في الميه هيستوي سوا كامل، واحنا عايزينه غلوه واحده بس. تمام. الميه طبعا اللي طلعت من الزيتون اللي احنا قطعناه اربع، ما ترميهاش، لان دي هتبقى ميه التخليل بتاعنا، زائد الميه اللي احنا غليناها وسيبناها تبرد. تمام كده. هنا بقى زي ما بقول لكم بنطلع بقى كل البهاريز اللي جوه الزيتون. انا ما كنتش بضغط قوي عشان انا برضو هخلي الليمون ده انا عماله اتلخبط اقول زيتون وليمون، واخدين بالكم؟ بس انتوا طبعا شايفين وفاهميني، ما تركزوش يعني ايه في البرد اللي عندي. هنا كنت عصرت كل الليمون اللي انا اديته غلوه، واللي هو انصاص ده الاربع طبعا هنركنه على جنب، لان ده هنخلله، احنا ما عصرناش طبعا اللي هو الاربع، احنا هنخلله وهناكل منه عادي. تمام. شايفين بقى؟ يعني انا بوفر كمان انك تعصري بدل ما نعصر بقى 4 كيلو كده، لا دي طريقه سهله وبتدي نفس النتيجه بامانه يعني، انا مجرباها على طول. فهنركنها على جنب كده تبرد مع نفسها، عقبال بقى ما نكمل بقيه الخطوات. ده اللي احنا عصرناه. تمام. ده القشر اللي احنا عصرناه، اللي انا قلت لكم احنا مش هنرميه، احنا هنقفل بيه وش البرطمانات، وبرده هنديله غلو. تمام كده. استخدمنا طبعا على 8 كيلو، ال8 كيلو زيتون استخدمت عليهم 2 كيلو من الجزر، يعني اصبح كل كيلو زيتون بياخد ربع كيلو جزر. تمام. وبياخد نص كيلو ليمون معصور، وبياخد كمان معانا نص كيلو من الشطيطة. تمام كده. انا جايبه يا جماعه 3 كيلو شطه اخضر وكيلو شطه احمر اللي هنعملها هريسه، يعني انا مش عايزه اسبق معاكم الكلام عشان تمشوا معايا خطوه بخطوه. هنا هنبشر الجزر طبعا ال2 كيلو نبشرهم كاملين، وبعد كده نديهم غسله محترمه كده، ونبدا نبشرهم بشر برضو بالمبشره اللي عندك بقى الخلاط بتاعك فيه مبشره عادي اشتغلي بيه. انا بصراحه حبيت اشتغل كل حاجه معاكم خطوه بخطوه، فاهميني؟ يعني انا ممكن كنت كل حاجه عملتها وجهزتها وخللت معاكم على طول، لكن انا حبيت ابين للناس المبتدئه، انا عارفه ان كلكم ستات بيوت وشاطره، وربنا يبارك فيكم ويجعل كده كل الخير ما بين ايديكم يا رب، ويحسن ما بين ايديكم. لكن حبيت امشي معاكم خطوه بخطوه علشان الناس اللي لسه اول مره تخلل زيتون. تمام كده. صدقوني بجد انا عمري ما بعمل وصفه على القناه اللي ما بكون مجرباها مره واتنين وتلاته، واحيانا بعمل وصفات وما بتكونش كويسه ما بصورهاش، يعني بكون مصوراها وما بنزلهاش، برجع اعيد تاني الفيديو. تمام. التصوير يعني، او اعيد الوصفه تاني. هنا كنت جايبه كيلو فلفل احمر، شطيطه حمراء، عايزه فلفل رومي عادي اشتغلي بيه، لكن بصراحه كان نفسي اجيب فلفل رومي ما لقيتش للاسف في السوق. وانا ما بحبش اجيب الزيتون يا جماعه واركنه يوم ولا اتنين، لانه بيلطع لطع سمره، فانا بحب اجيبه واشتغل في نفس اليوم على طول. يعني عايزه اقول لكم انا كنت في السوق جايبه مشتريات الاسبوع، حتى ان شاء الله الفتره يعني الفيديو اللي جاي هنزل لكم مشتريات الاسبوع، وما نزلتش الفيديو ده بصراحه، قلت لا هنزل فيديو الزيتون لانه اتطلب مني كتير، وكمان في نفس الوقت ما حبيتش ان الزيتون يفضل عندي يوم واتنين ويدي لطعه السمره، لانه ما بيستحملش. هتجيبيه النهارده من السوق تخلليه اخرك خالص، يعني مثلا جبتيه الصبح خلليه بالليل، خلليه وانت قاعده كده على رواقه، لكن تسيبيه لتاني يوم ده ما انصحش، يعني انك تسيبيه لتاني يوم خاصه احنا في الحر. تمام. هنا طبعا ده الليمون اللي انا كنت عصرته معاكم، وده القشر بتاعه ادانا له سلقه، وده كيلو شطيطه احنا فرمناه فرمه كده في ايه، في قلب الكبه بتاعتنا. نفرش بقى، لان انا كنت تعبت خالص بجد، انا بقول لكم كده انا بسرع لكم الفيديو، خدوا بالكم الفيديو متصور يعني يجي ساعتين كده، فاهميني؟ لكن انا مسرعاه عشان طبعا ما تعبكوش معايا، يعني بسهل عليكم الامور كده. هنا بقى جبت كل الحاجه اللي انا عملتها جوه في المطبخ، وقعدت كده في التكييف بره في الرواقه، وقلت بقى اشتغل كده على رواقه مع اخواتي. يا رب تكونوا استفدتوا مني، واكتبوا لي في الكومنتات يا جماعه بتعملوه بالطرق دي ولا انا اول مره اشوف الطريقه دي. بصراحه الطريقه دي سهله جدا وهسهل عليكي، يعني حته انك تسلقي الليمون وتعصري ده بيسهل جدا عن العصر اليدوي، ومع ذلك برضو عصرنا يدوي، فاهميني؟ يعني انا عصرت 2 كيلو ونص يدوي، وسلقت كيلو ونص شرايح، وكيلو ونص انصاص، فاهميني؟ هنا بقى بدأت انزل يعني هنا 4 كيلو اللي هو التفاحي، ونزلت عليه بكيلو ونص شطة خضراء، ونزلت عليه بكيلو من الجزر المبشور، ونزلت عليه طبعا بكل نص كمية من الليمون اللي احنا سلقناه. خدوا بالكم بقى ده سكر يا جماعة، كل كيلو زيتون بياخد معلقة سكر عشان تديله قرمشة، ودي كمان مادة حافظة. تمام كده. وبنحط عليه كمان 4 معالق من الملح، يعني برضو كل كيلو بياخد معلقة من الملح، دي في الخلطة،
لسه في ملح للتخليل، خدوا بالكم بس عشان ايه، ما تسرعوش يعني معايا، فاهميني؟ انا مش عايزه يعني اسرع معاكم الفيديو في الحته دي عشان تاخدوا بالكم. وهنا قسمنا نص برضو الشطه الحمراء او هريسه الشطه اللي هو الكيلو، قسمنا نصه على ال4 كيلو من الزيتون التفاحي و4 كيلو من الزيتون العزيزي، نفس الفكره. هنا بقى العصفر، وخدوا بالكم جدا من العصفر لانه بيكون مغشوش، ده عصفر صحيح 100%. في عصفر كده جبته السنه اللي فاتت كان عامل زي السرس، عارفين السرس اللي بيطلع من الرز، كان نفسه بالظبط وملونينه لون. فانتوا خدوا بالكم احنا عايزين عصفر صحيح، لان العصفر ده هو اللي بيحافظ ليكي على الزيتون بتاعك، تمام كده. انا هنا لو خدتوا بالكم بصيت فيه، ممكن برضو يكون جاي من عند العطار فيه حاجه ناخد بالنا، ممكن يكون مسرس واحنا مش واخدين بالنا، ممكن يكون فيه اي حاجه حشره. فبصراحه كان جميل يعني، الست اللي ادتهولي قالت لي ده هو لسه جاي، وكان كلامها ثقه، كان لسه جاي. خدوا بالكم انا حطيت هنا لكل كيلو زيتون معلقتين من العصفر، تمام. وحوالي لكل برضو كيلو من الزيتون 4 فصوص من الثوم، تمام كده. وكام ورقه كده من الورق اللوري، عشان هنا يا جماعة بيحافظ عليه، بيحافظ على الزيتون بتاعك وبيديله ريحة حلوة ويعتبر مادة حافظة. في الخطوة دي لازم تلبسي جلافز، ما ينفعش خالص تشتغلي من غير جلافز في ايديكي، تمام، لان ايدك هتتحرق حرفيا. شطة طبعا، وما ينفعش الزيتون من غير شطة. حد يقول ان احنا ما بنحبش الشطة، لا لازم الشطة، لان الشطة هي بتحافظ على الزيتون، تمام. وهنا هنضيف معلقة من حبة البركة لكل كيلو من الزيتون، معلقة مساح كده مش هرمية، يعني عشان خاطر لو كترت من حبة البركة هتسود لك الزيتون، فاحنا مش عايزين ان هي تسود الزيتون، تمام. وكمان يا جماعة في الخطوة دي يعني زي ما قلت لكم لازم تكونوا لابسين جلافز، اهم شيء طبعا الجلافز عشان خاطر الشطة ما تحرقش ايديكي. وتبداي بقى تقلبي المكونات دي كلها كده مع بعضها، يعني من فوق لتحت، حاولي ان الخلطة كلها تخش في بعضيها، فاهمني؟ بصراحة الريحة كانت هنا خطيرة. هنا معانا برطمانات، معقمين البرطمان بايه بقى؟ مية سخنة، طبعا لو برطمان بلاستيك مية ما تكونش غليانة لانها هتسيح معاكي البرطمان، يعني تكون سخنة كده، انت غليتيها بس ايه، بس سبتها تهدى شوية وبعد كده تشطفي بيها البرطمان وتسيبيه ينشف تماما، وبعد كده تعبي الزيتون بتاعك. البرطمان معاكي ازاز عادي، ممكن مية سخنة مغلية عادي، وممكن كمان تقلبي البرطمان كده على عين البوتاجاز ياخد حرارة عين البوتاجاز كده على قامة البرطمان بتاعك، تمام. يعني الطريقتين حلوين جدا. انا هنا ما بحطش خل نهائي على الزيتون، اللي يقولك الخل ما بيهريش الزيتون صدقيني انا بيكدب عليكي، اي خل بيهري الزيتون. فبلاش خالص ان احنا نحط خل، احنا حاطين ليمون بما فيه الكفايه، حاطين عصفر بما فيه الكفايه، والعصفر ده يعني كفيل يغطي اصلا عن الخل، لان العصفر ماده حافظه، وكمان بيدي طعم خطير للزيتون بتاعك وبيساعد في السوى بتاعه، تمام. فما تحطيش خالص الخل. وكمان حاطين كام فص كده من الثوم، فده محافظ جدا على الزيتون بتاعنا. هنحط خل، هرينا الزيتون وكل تعبنا راح في الفاضي. هنا بقى مليت البرطمان، كل طبعا ما بتملي بتضغطي كده، تضغطي تكبسي البرطمان بتاعك، وفي الاخر تحطي قشر الليمون اللي احنا طبعا كنا سالقينه، اللي هو بتاع ميه العصر، اللي هو اللي احنا عصرناه، اللي احنا ادينا له غلوه ده، نحطه على الوش، تمام كده. ونركن بقى الزيتون ده على جنب. هنا بقى نشتغل في العزيزي. العزيزي لو انت اخدت بالكم نفس الخطوات بالظبط. حوشت الزيتون طبعا نشلته من البلاستيكيه اللي فيه عشان ما تحطوش كده على طول، عشان ممكن يكون فيه ميه مكان غسيله، فاهميني؟ فانا بحب اعمل الخطوات كلها في وقت واحد عشان اغسل الزيتون واسيبه فتره طويله بره الميه، الفتحات اللي فيها تسود، فانا بسيبه في الميه لاخر لحظه، لكن وانا بنشله بايديا عشان خاطر لو في ميه تفضل في قعريه البلاستيكيه. وهنا عملت بالظبط زي ما عملت في الليمون في الزيتون التفاحي. حبيت اوريكم يا جماعه كل خطوه علشان تحسوا كده معايا ان كل خطوه فيها صادقه معاكم، يعني لتخليل الزيتون التفاحي زي تخليل الزيتون العزيزي، مفيش اي اختلاف نهائي. برضو نفس الكميه اللي انا حطيتها هناك حطيتها هنا، كميات زي بعضيها بالظبط. وطبعا احنا عارفين ان دايما كده الزيتون او اي مخلل في البيت بيبقى حاجه كده اساسيه على السفره او على الاكل، يعني حاجه كده اساسيه في كل وجبه. انا عن نفسي من عشاق المخللات، وبحب اعملها في البيت بطريقه
رهيبة. يعني انا لو في يوم كده المخلل خلص من البيت بكون محتارة، مش عايزة اجيب من بره، حاسة ان اللي بره ده مش ضمناه، فاهميني؟ فاحنا نعمله في بيتنا. حتى لو عملتي مثلا كمية قليلة فتبقى حلوة برضو، فاهميني؟ وبصراحة يعني دايما كده في رمضان لازم الزيتون، فاحنا بنعمله بقى نجهزه كده شهر رمضان ان شاء الله. هنا بقى يا جماعة جبت ايه الزيتون، الليمون اللي احنا عصرناه، ماشي، وزودته ب2 لتر من المية. ما كانش عندي معيار طبعا اعير بيه المية، فكان شفشق الخلاط عندي في المعيار فعملت بيه. والليمون بعد ما عصرته طلع معايا 1.4 لتر. الليمون اللي احنا عصرناه طلع معايا 1.4 لتر، يعني ال2 كيلو ونص عملولي 1.4 كيلو من الليمون المعصور. بقيت طبعا اوزعه بشكل متساوي على البرطمانات اللي معايا. وعايزه اقول لكم البرطمانين الصغيرين اللي هم الازاز ده الزيتون العزيزي اللي كان فيه لون مشبح، استبعدته خالص. كان عندي برطمانات كده كنت بجيب فيها ورق عنب، بتيجي جاهزه يعني، فكنت جايبه فيها، فكنت راكناهم فنفعوني بصراحه. فهنا بقى ايه، حطيتهم كده زي ما انتم شايفين. الملح بقى يا جماعة، عدوا معايا، عدوا معايا الملح. كل لتر مية بياخد 8 معالق من الملح، واللي يقول لي غير كده والله بيضحك عليكي. 8 معالق من الملح، تمام. انا ما بحبش اشكك في حد، بس انا بقول لك عن تجربة. الملح اللي هو الابيض اللي احنا بناكل بيه، اللي بنطبخ بيه في بيوتنا، 8 معالق كاملين. كل سنة بعمله كده وما بعيرش ببيضة، بس السنة دي عايرت معاكم ببيضة عشان اكد لكم ان كلامي صح. 8 معالق من الملح. انا هنا حطيت ايه، حطيت هنا 15 معلقه من الملح. خدوا بالكم حط كمان 3 معالق، انا ما رضيتش احطهم الا لما احط البيضه قدامكم وابين لكم ان انا كلامي صح، ماشي. حطيت 3 معالق بقى كمان. ليه بقى؟ عشان احنا حاطين الليمون بتاعنا من غير ملح، فاصبح ان هو زود معاكي كميه الميه، فاهميني؟ فهنا بقى ايه، زودت كمان 3 معالق من الملح بس بعد ما احط البيضه. لاحظوا بس معايا كده. ونحط كمان يا جماعة نص معلقة من الكركم، ما كتروش، شوية نص معلقة بس عشان تدينا كده لون حلو للزيتون بتاعنا بعد ما يتخلل ان شاء الله، لان الجزر لوحده برضو بيدي لون حلو للزيتون. بقيت طبعا اقلب الملح كويس جدا، لازم تقلبي الملح كويس جدا عشان ما يرساش في القاع وتيجي تفرغيه تحسي ان تعبك راح على الفاضي. لان الزيتون لو هو ميته قليلة بيبقى برضو مش كويس، بينعم. لو ملحه قليل بينعم، ولو ملحه كتير برضو بينعم. فاحنا لازم نكون مظبطين الملح بتاعنا. هنا عايرت بالبيضة، طبعا زي ما انتم شايفين البيضة ما طفتش على الوش. حطيت كمان 3 معالق من الملح، تمام كده. لاحظوا بقى معايا كده بعد ما قلبت، يعني انا اصلا دايما بحط على اللتر مية 8 معالق من الملح. انا احط 5 معالق لو هو ملح بحر، فاهمني؟ لو هو ملح بحر اللي هو الملح الرشيد اللي هو بتاع البحر ده. لكن ملح من الناعم اللي احنا بناكل منه 8 معالق كويس جدا. مش هتضطر انك تفتحي تاني على الزيتون بتاعك لحد ما يستوي، فاهميني؟ شايفين البيضه عمت على الوش. في بقى يقولك ايه، لا حطي 5 معالق من الملح وافتحي عليه بعد 15 يوم دوقي ملحه، وانا افتح عليه ليه تاني؟ فاهميني؟ انا افتح عليه لو انا مش واثقه ان ملحه مظبوط. هنا خلاص البيضه ظبطت معايا، احط بقى ايه الميه بتاعتي. ولو لاحظتوا اصلا ان انا حاطه بس لترين ميه، وبقيت الميه عباره عن ليمون احنا عصرينه، تمام. نبدأ بقى نوزع المية كده في البرطمانات بتاعتنا. وعند اخر زيتونة خلاص توقفي، يعني عند اخر زيتونة في البرطمان توقفي المية بتاعتك. مش محتاجة بقى بعدها انك تحط مية، عشان لسه هيحصل عملية فوران. يعني بعد 3 ايام كده هتلاقي البرطمانات دي بدأت تنزل مية حواليها. فيستحسن زي ما انتوا هتشوفوا معايا برضو في الفيديو نحط حاجة تحتهم، وبلاش حاجة تكون ألمونيا أو استانلس. يا ريت يعني تكون مثلا ايه زي صينية ملامين كده. أنا حاطة صينية ملامين سبتها تنزل عليه، سبتها يعني بعد يوم واتنين هتلاقي بقى حصل عملية الفوران دي، والبرطمانات بدأت تنزل كده مية على الصينية اللي انت حاطة عليها البرطمانات. فلو خدت بالكم أنا لحد آخر زيتونة وهكتفي بالمية، فاهميني؟ والمية اللي أنا عملتها كانت مظبوطة للنهاية، بس انا فضلت ان انا كمان حسيت كده ان انا يعني عايزه كمان شويه ميه. قلت لا انا هعصر كمان شويه ليمون حوالي نص كيلو واحطه على الوش كده، وهو منه كمان هيبقى مضه حافظه ليه، ماشي. فعملت نفس الخطوه دي. انا بقول لكم انا اروح اجيب بقى
فانا راح اجيب بقى اهو راح بقى اعصر. هنا عصرت شويه ليمون كده مع بعض، وزودتهم برضو معلقه من الملح عشان ما يبقاش يعني ما يكونش الليمون بتاعي محتاج ملح بعد كده. ودي الخطوه اللي انا بمشي عليها كل سنه، وما شاء الله بيبقى طعمه حكايه. وكمان يعني الكميه دي انا مش عاملاها ليا لوحدي، انا عاملاها طبعا في اهلي واصدقائي، بحب يعني ايه اديهم كده اهديهم كده من عمايل ايدي. نبدأ بقى نقفل وش البرطمانات كلها، ونحط كمان في الاخر كده ورقة لوري، ونحط كمان شوية من الزيت. عندك زيت زيتون حطي، ما عندكيش حطي زيت عادي من الموجود عندك في البيت، بس يا ريت ما يكونش زيت التموين علشان خاطر طبعا ما يبقاش فيه ريحة مش مائزة. فهو زيت عادي او زيت زيتون. انا والله كان عندي زيت زيتون، بس انا بصراحة مش بحب زيت الزيتون، يعني ما بحب زيت الزيتون عليه صراحة صراحة، هي راحة نفسية. فانا زيت الزيتون باجيبه مثلا لجبنه لحاجه كده، لكن في الزيتون ما حبتوش، حطيته مره واتنين وما حبتوش. فدايما بحب احط الزيت العادي اللي احنا بنستخدمه، زيت النباتي عادي. تمام كده. عندك بقى ورق استرتش، كيس تلاجة، غلق، غلق، اكياس غلق، اي حاجه عندك هتقفلي بيها البرطمانات بتاعتك. كان عندنا اكياس غلق، عملت بيها البرطمانات كده وقفلتها كلها. وبدأنا نحبك بقى ايه بالغطا بتاع البرطمان كويس جدا. اهم حاجة تقفلي البرطمان بتاعك كويس جدا عشان ما يدخلوش اي هوا. فاهمين؟ شايفين انا بتك خالص على البرطمان ازاي؟ وبألف هنا وشفا يا رب، يعني ان شاء الله تعملوه كده ويعجبكم. هنا بقى حطيته على الصينية زي ما قلت لكم. البرطمانين الصغيرين ده بتوع الزيتون اللي هو كان مشبح، وده الزيتون التفاحي، واللي جنبه ده الزيتون اللي في النص الزيتون العزيزي، العزيز ايوه. واللي هو الصغير ده كان زيتون تفاحي فاض فحطيته فيه. تمام كده. العزيز ده برطمانه تخين شويه يعني عريض شويه فخد كميه اكبر. قولوا لي بقى في الكومنتات بتعملوه بالطريقه دي ولا لا. وما تنسوش تكتبوا لي كومنت حلو زيكم ودعوه حلوه من قلبكم، ولكم بالمثل اضعاف مضاعفه. اللهم امين يا رب العالمين. كنت معكم اختكم في الله آية. اشوفكم على خير، فيديوهات جايه كتير. مع الف سلامه.